السلام عليكم. اليوم جيت نشكر طلبة الجامعة ديال دار المهراز مدينة فاس على حسن التنظيم، ومن حيث العدد اللي كان كبير في المشاركة، والحمد لله تمت بنجاح. شكرا شباب فاس، برهنتو على الوعي والرقي اللي تحليتو به في هذه المظاهرة السلمية، عطيتو صورة مشرفة لمدينة فاس، مدينة العلم والحضارة. وحنا أهل فاس ما نسيناش مظاهرة 14 دجنبر 1990 واللي وقع فيها تخريب في أعلى المستويات ديالو، واللي خلصنا فيها حنا أهل الساكنة ضريبة كبيرة ومازال التبعات ديالها لحد الآن، حرمان التنمية والمشاريع والتشغيل إلى غير ذلك. واللي مدينة بهذا الوزن ديالها التاريخي ما تستاهلش هاد التهميش كامل. ولهذا إلا بغينا نتكلموا على حقوقنا نتكلموا بأسلوب حضاري، بوعي، ثقافة، نكونوا الصوص ديال العقل والحكمة، ماشي ديال التهرقاويت وديال التسيب والفوضى وهذا الملك العام بحال اللي وقع ببعض المدن. حذاري حذاري من ركوب أمواج الأعداء الداخل والخارج واللي كيتربصوا بهاد البلاد، راه هاد الشيء اللي كانوا كينتظروه. بغيناها مظاهرات سلمية، مظاهرات حضارية، لا للعنف، لا لتخريب الوطن، وشعارنا الدائم الله الوطن الملك. ومرة أخرى شكرا شباب فاس، برهنتوا للمغرب كامل أنكم تستحقون الأفضل بإذن الله تعالى. ويا ربي ترزق بلادنا البركة وتجعلنا شعب موحد ومتحاب، اللهم آمين يا رب العالمين.